السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا دكاترة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنشرح الجزء الثاني من محاضرة الاسترايدر اللي هو جزء الانفلاميشن. طيب احنا قلنا اصلا يعني ايه استرايدر؟ قلنا يعني واحد مش قادر ياخد نفسه، وكل ما يجي يحاول ياخد النفس او يطلعه بيطلع معاه بصوت شهقة كده، هاي بيتشد ساوند، صوت حاد كده، زي صوت شهقة كده. ليه؟ نتيجة الاوبستراكشن بتاع الاير. احنا بقى النهارده هناخد الانفلاميشنز اللي بتعمل اوبستراكشن في الاير. تراجع برضو على حاجة بسيطة. احنا قلنا ان انواع الاسترايدر ممكن تكون 3 انواع: انسبيراتوري واكسبيراتوري بايفيزيك، على حسب المكان اللي هتبقى موجوده فيه. طب احنا كده هنلجا للاناتومي او بتاع الفارنكس. احنا قلنا اللانكس، قصدي اللانكس بيتكون من 3 اجزاء: حاجه اسمها ايبيجلوتس وسوبرا جلوتس والجلوتس والسب جلوتس. تمام. طيب دلوقتي احنا لما نيجي نقسمه بقى على حسب الاكسبيراتوري والانسبيراتوري هنقول ايه؟ هنقول لو براحه كده نفكر كده. هو اول حاجه الانسبيريشن بيبدا منين؟ بيبدا من فوق. يبقى دلوقتي لما يجي يحصل انسبيراتوري سترايدر هيبقى نتيجه حاجه مشكله في اللي فوق، في حاجه فوق. ايه اللي فوق؟ الايبيجلوتس والسوبرا جلوتس. تمام. يبقى هو لو البيشنت دوت عنده مشكله في الايبيجلوتس او السوبرا جلوتس، هما اللي عاملين الاوبستراكشن بتاع الفارنكس، هيظهر عنده انسبيراتوري سترايدر. طيب لو دلوقتي البيشنت دوت طيب بالنسبه بقى للاكسبيراتوري، هو الاكسبيريشن بيبدا منين؟ ده الاكسبيريشن بيبدا من تحت، بيجي من تحت من البرونكيول على من البرونكيولز الصغيره على البرونكاي على التراكيه عشان يطلع من بره. يبقى دلوقتي لما يحصل اكسبيراتوري سترايدر، ان الاختناق ده جاي نتيجه حاجه، هو هيبقى فيه ايه؟ هيبقى من تحت بقى، من البرونكاي والتراكيه. تمام. من البرونكاي والتراكيه. تمام. يبقى من البرونكاي والتراكيه. طيب لو جه في جزء في النص زي مين؟ زي السب جلوتس هنا كده، يبقى ده بنسميه باي فيزيك، لانه هيأثر على الانسبيريشن والهواء طالع والهواء داخل، وهيأثر على الاكسبيريشن والهواء خارج، فيدينا حاجه اسمها باي فيزيك سترايدر. تمام. ده الكلام بتاع المحاضره اللي فاتت. احنا النهارده بقى هناخد الانفلاميشنز اللي ممكن تعمل سترايدر، او ان هي يعني تعمل بارشال اوبستراكشن في الاير واي، سواء بقى اكسبيراتوري او انسبيراتوري او باي فيزيك، وتعمل لنا سترايدر. تمام. هناخد 3 من الانفلاميشن، ال3 اكيوت. تمام. يلا نبدا فيهم بقى. بسم الله. تمام. اول انفلاميشن هناخده معانا اسمه acute laryngitis in children. طيب يعني ايه acute laryngitis in children؟ طيب بدا ازاي؟ طبعا بما انه قال in children يبقى اكيد في الادلت ده هناخده فين؟ في محاضره الهوريزنس الموجوده اللي هي بعد ديت يعني على طول. تمام. طيب بيحصل ازاي ده بقى؟ فاكرين لما كنا بناخد في النوز الكومن كولد والانفلونزا والاكزانسيميتا، كنا بنقول ايه؟ هو شخص جاله فيرال انفكشن عادي سواء كان كومن كولد او انفلونزا او انفلونزا. تمام. وبعد كده بعد ما استمر الفيرال انفكشن دوت معاه فتره، عمل كومبليكيشنز بتاعته، كنا بنقول بيحصل له سكندري بكتيريال انفكشن. تمام. اهو دلوقتي احنا البيشنت بتاعنا دوت حصل له سكندري بكتيريال انفكشن. فين حصل له؟ في منطقه حصل له في النوز، ونقل من النوز للنيزوفارنكس، فعمل حاجه اسمها راينو فارنجايتس، انفلاميشن في النيزوفارنكس. طيب بعد كده احنا عندنا قامت بقى البكتيريا الانفكشن اللي موجود دوت انتشر او نزل بقى، بنسميه السندنج انفكشن، ونزل لمين؟ ونزل لللارنكس. فدلوقتي اللارنكس بقى عنده بقى عنده انفلاميشن. طب اشمعنى الاسترايدر قلنا في الاكيوت لارنجايتس ان تشيلدرن بيأثر قوي كده وهيعمل اوبستراكشن مش زي الادلت؟ دي الاسباب هنقولها دلوقتي في التشيلدرن. تمام. طيب نقول بقى الكلام اللي احنا شرحناه دلوقتي. اول حاجه احنا قلنا احنا قلنا ده انفلاميشن. هو هنا قال كوزيتيف اورجانيزم سيميلر تو اكيوت لارنجايتس ان ادلت، وقال هنا عشان هي الادلت المفروض تبع شرح الكتاب مشروح الاول، ولكن هو زي ما احنا قلنا هو كان كومن كولد او انفلونزا او اكزانسيميتا، عمل السكندري بكتيريال انفكشن. طب ايه البكتيريا ديت؟ 3 انواع: ستريبتوكوكس هيموليتيكس، ستريبتوكوكس نيمونيا، وهيموفلس انفلونزا. الثلاثه بكتيريا دول. تمام. طيب عملوا ايه بقى؟ عملوا انفلاميشن في النيزوفارنكس، فعملوا راينو فارنجايتس. بعد كده الانفكشن دوت ديسندس، نزل تحت لللارنكس، فعمل اللارنجايتس، الاكيوت لارنجايتس اللي احنا بنتكلم عليها دي، بنتكلم عليها فين؟ في التشيلدرن، لان ده اللي التشيلدرن هم اللي بيحصل فيهم سترايدر. الادلت مش بيحصل فيهم سترايدر. طب اشمعنى بقى التشيلدرن اللي بيحصل فيهم سترايدر؟ تعال بقى نشوف الموضوع ده في السيمبتومز بقى. طيب اشمعنى التشيلدرن اللي بيحصل فيهم سترايدر؟ قال لنا ل4 اسباب. تمام. قال لنا اللانجيال سيمبتومز. اول حاجه هي رابيدلي بروجريسيف، بتتطور بسرعه، وبوتنشال فيتال، ممكن تموت. دي حاله خطيره. حتى احنا هنيجي دلوقتي نقول في التريتمنت ان هو لازم نعمل له هوسبيتاليزيشن، يقعد في المستشفى، ان الموضوع مش سهل. تمام. طيب ليه بيحصل بقى؟ ليه اشمعنى بقى في الاطفال اللي قلنا بيحصل عندهم سترايدر والادلت لا؟ قال لنا اول حاجه يعني احنا لو فكرنا في الموضوع بعيدا عن ان احنا هنشرح دلوقتي، ده طبيعي هيبقى يكون لان التكوين بتاع الاطفال بيبقى مختلف عن بتاع الناس الكبيره. تمام. طب ليه بقى؟ قال لنا اول حاجه لان النيرنجيا اليومن بيبقى سمولر. تمام. هو اللارنكس بيبقى نازل كده، فاليومن بتاعه هنا لما يجي ينزل هنا في الادلت بتلاقيه ضيق وسمول، اصغر من اللي موجود في الادلت. فده هيعمل هو كده ضيق. فده اول ما يجي له انفلاميشن، الانفلاميشن بيحصل فيه اصلا ده الانفلاميشن دوت بيبقى البكتيريا بتيجي، البكتيريا دي بتشغل الانفلاماتوري رياكشن بتاع الجسم، فبنتيجه كده بيحصل يحصل اديمه، يحصل بقى تورم وتحمر وتعمل اديمه وهكذا.
فبالتالي لما يكون اصلا اليومن ضيق والحاجات دي تحصل، ايه اللي هيحصل؟ الاوبستراكشن هيبقى ايه؟ اسهل بكتير. فتعمل ايه؟ اوبستراكشن ايزلي اوكورز، فالاوبستراكشن يحصل ايه؟ اسرع. طيب تاني حاجه اللارنجيال ميوكوزا از لوز فالانفلاميشن يبقى يدخل فيها اسرع، فتعمل ايه؟ اديما اسهل. اديما ايه؟ ايزلي اوكورز، تعمل اديما اسهل. طيب اللارنجيال كارتريج اور سوفتر، الكارتريجز بتاعتها سوفتر ازاي؟ يعني ناعمه، يعني ان هي تتاثر مثلا وتتني وتتكسر وهكذا، ويبقى اسرع، مش زي الكارتريج بتاعت الكبار بتبقى ناشفه اكتر، لا. فتحصل لها ايه؟ كولابس ايزلي، ان هي لما تيجي مثلا دي بتحصل اكتر ايه؟ زي ما خدنا في الكونجينيتال كده، لما قلنا ايه؟ في الكونجنتال لارنجوماليشيا لما قلنا ايه؟ اللي بتيجي الفوكال كورد وهو في حاله الانسبيراتوري والهواء داخل، تقوم يحصل لها ايه؟ كولابس كده وتتني على بعضها، فالهواء ما يعرفش يدخل. تمام؟ فاكرينها؟ يبقى اللي بيحصل لها برده كولابس ايزلي. تمام؟ لما يبقى في ايه؟ انفلاميشن. طيب اللارنجيال ريفلكسز اور اماتيور، الريفلكسز بتاعه اللارنكس مش شغاله كويس، مش زي مثلا احنا عارفين ان الاطفال بيبقوا كوردينيتد وكده، فالريفلكسز بتاعتهم بتبقى مش اماتيور، فالسبازم يحصل سهل، يحصل سبازم في البلاد فيسلز وهكذا، او سبازم في ايه؟ في اللارنكس نتيجه ايه؟ الاوبستراكشن والبكتيريا اللي موجوده ديت. تمام. يبقى دلوقتي احنا قلنا موضوع ان ليه اللارنكس، ليه التشيلدرن بيحصل لهم سترايدور اكتر. هو الاسترايدور اصلا يعني ايه؟ قلنا الاسترايدور يعني اوبستراكشن، يبقى الاوبستراكشن هيحصل فيهم اكتر عليه لان الهيومن بتاعهم صغير، فبالتالي الاوبستراكشن هيحصل اسرع، باقل اديمه واقل ورم كده هتلاقي ايه؟ حصل اوبستراكشن. تاني حاجه الميوكوزا بتاعته لوز فتعمل اديمه اسهل. تاني حاجه ان الكارتريج سوفتر فيحصل لها كولابس ايه؟ الكولابس اللي هيحصل لها يكون اسرع، والريفلكسز بتاعته لسه اماتيور، فيحصل ايه؟ السبازم البلاد فيسلز او سبازم من اللارنجس اسهل. تمام؟ طيب بعد كده ديت كده اتكلمنا على ليه في التشيلدرن اسهل. طيب نتكلم بقى على الموضوع من اول كسيمبتومز بقى. كسيمبتومز احنا بنقول في اكيوت انفلاميشن، اي اكيوت انفلاميشن بتبقى الجنرال سيمبتومز بتاعه ايه؟ 4 حاجات: فيفر وهيديك واندروكسيا وماليز. من اول ان تي احنا بناخد الاربعه دول ثابتين. تمام؟ طيب قلنا الرينجال سيمبتومز، قلنا ليه هو بروجريسيف وبوتنشال وفيتال، هو باي فيزيك ديس اوردر. باي فيزيك ليه؟ لان هو بيبقى يعني في اللارنكس في جزء ايه اللي هو السب ابيجلوتس اكتر، كمان في السب ابيجلوتس، فبيبقى ايه؟ باي فيزيك سترايدر. طيب وقلنا طبعا ايه ليه الاسباب بتاعته، ليه فيتال في التشيلدرن وكده، والبروجريسيف بتاعه بيبقى اعلى. طيب بعد كده بيحصل ايه؟ دراي كف، ودراي كف ديت ممكن اكومبايند ويز لارنجيال سبازم، زي ما احنا قلنا يجي يكح تلاقي اللارنكس بتاعه بيحصل له سبازم وبيضيق، يحصل له اوبستراكشن اكتر، يتخنق اكتر. حتى في اطفال كده يجوا يكحوا وتلاقيهم بيتخنقوا هم بيكحوا نتيجه السبازم اللي بيحصل ايه للارنكس. طيب وهورزنس اوف فويس، يعني ايه هورزنس اصلا؟ هورزنس ان هو تغير في الصوت، او الصوت يروح اصلا، صوته رايح. تمام؟ زي صوته يروح او يحصل تغير في الصوت، ودوت ايه؟ من السيمبتومز. لكن المين سيمبتومز في التشيلدرن السترايدر. تمام؟ بيحصل هورزنس لكن المين سيمبتومز هو السترايدر. تمام؟ طيب يبقى احنا ده تاني حاجه اللي هو ايه؟ السيمبتومز بتاعت الاكيوت لارنجايتس. طيب بعد كده ايه الساينز اللي هلاقيها انا لما اجي اكشف عليها؟ هلاقي ايه؟ اولا هلاقي في الجنرال ساينز ايه؟ الفيفر، لان ده اكيوت انفلاميشن. طيب على مستوى اللارنكس بقى اللوكال ساينز هعمل ايه لما اعمل لارنجوسكوبي؟ هلاقي ايه؟ طبعا ده ايه؟ ده اكيوت انفلاميشن، فهلاقي في طبيعي ايه؟ محمر، هايبريميا، مكون ايه ده فين؟ هايبريميا، محمر، جنب نتيجه الانفلاميشن والانفلاماتوري رياكشن، عمل اديمه في الميوكوزا. تمام؟ في اللارنجيال ميوكوزا ملي السبجوليتيك ريجون، زي ما احنا قلنا من شويه، هي بتبقى متركزه اكتر في السبجوليتيك ريجون، عشان كده قلنا عليها باي فيزيكال سترايدر. تمام؟ طيب التريتمنت بتاعها هنعالجها ازاي بقى الاكيوت انفلاميشن ديت؟ طيب دلوقتي احنا حصل عندنا ايه؟ احنا في انفلاميشن حصل، الانفلاميشن ده له سبب. طب الانفلاميشن ده لما جه عمل ايه؟ ده عمل لي اعراض. طب انا محتاجه دلوقتي اعالج ايه؟ اعالج الانفلاميشن واعالج السيمبتومز اللي عملها لي. طيب هعالجه ازاي؟ اول حاجه الجنرال تريتمنت، هديله انتي بايوتكس. ليه؟ لان ده انفلاميشن لازم نديله ايه؟ انتي بايوتكس، عشان ايه؟ البكتيريا الانفكشن، يعني موت البكتيريا، والبكتيريا دي ما تنتشرش المكان تاني وتزود ايه؟ السبريد بتاع الانفكشن. تمام؟ تاني حاجه هنديها له ايه؟ هنديله سترويدز. احنا عارفين ان السترويدز بنديها له ليه؟ عشان نقلل الاديمه. طيب بعد كده ايه؟ بالنسبه للكف، هو الشخص دوت زي ما احنا قلنا من السيمبتومز بتاعته انه يبقى عنده دراي كف وسبازم اللارنكس، يبقى انا وبيتخنق، عشان ما يحصلش سبازم اللارنكس دوت ونقلله، هنعمل له ايه؟ نقول له ايه؟ ريست ان ذا بيد، ان سيتنج بوزيشن، يكون قاعد ما ينامش. ليه؟ عشان ما يحصلش سبازم اكتر، يجي يكح عادي سهل، يكح اسهل يعني، وما يتخنقش. تمام؟ تو فاسيليتيت كافينج. طيب بعد كده روم هيديفيكيشن باي ان اوتومايزر اور ستيم، يعني ايه؟ يعني حتى انتوا كده لو تعرفوا في الاطفال اللي بيبقى عندهم اوبستراكشن في الاير ويز، بيعملوا لهم جلسات بالبخار كده، وبيبقى فيها ايه؟ ادويه وحاجات زي الميوكوفار وهكذا. دي بقى ليه؟ عشان ايه؟ تلوكوفاي السكريشن، تعمل لوكيفيكيشن للسكريشن فيطلع اسهل، بدل مثلا ما يبقى السبيوتم اللي عنده دوت ناشف كده وبيخنقه لما بيجي يخرج، لا يعمل له لوكيفيكيشن فيطلع اسهل، فيعمل ايه؟ فاسيليتيت الكليرنس اوف اوبستراكشن سكريشن، فالاوبستراكشن سكريشن ديت زي السبيوتم او الاكسبكتوريشن وهكذا تطلع ايه؟ بشكل اسهل. تمام؟ طيب نديله سبورتيف
سمباتوميتك ميجرز. سبورتيف يعني قول له ارتاح، خد امبل فلويد، نعلي له محاليل وهكذا، نديله انتي بايوتكس لو الانفلاميشن دوت معلي الحراره بتاعته، او مثلا انالجيسكس لو هو تعبان او كده، مسكنات بقى ومخفضات الحراره وهكذا عشان ايه يرتاح. تمام، يبقى دي بالجنرال تريتمنت. قلنا ايه؟ هنديله انتي بايوتكس، هنديله سترويد عشان الاديمه. ده جاله كحه يبقى ريست، يرتاح في السرير ويقعد ويبقى قاعد في سيتنج بوزيشن علشان ايه؟ يبقى الكحه بالنسبه له اسهل. تمام، يعني يحط له هو بقى عنده سكريشنز وممكن يكون في سبيوتم وهكذا، لا ده احنا هنحطه في روم هيموديفيكيشن، اوضه فيها رطوبه يعني. تمام، بعد اتموزير استيم فيها بخار يعني. تمام، عشان ايه؟ تعمل ليكوفيكيشن للسكريشن، فالاوبستراكشنز الكليرنس الاوبستراكشن سكريشنز الميوكوزا مثلا والاديمه اللي عامله الموجوده ديت يحصل لها ليكوفيكيشن فتخرج اسهل. تمام، طيب بعد كده سبورتيف اند سمباتوميتك ميجرز، ان انا اقول له ارتاح في السرير، ياخد امبل فلويد ونديله خفض. المشكله الاساسيه اول حاجه عندنا ايه؟ هو الشخص دوت حصل له ايه؟ حصل له اوبستراكشن في الايرويز. هديله ايه؟ هديله اكسجين انهاليشن، لان كميه الاكسجين اللي تدخل له طبيعي هتكون قليله، لان كميه الهواء اصلا اللي بتدخل قليله، والهواء ده مش كله اكسجين. فتمام، فهديله اكسجين انهاليشن عن طريق ماسك فيس عشان التنفس بالنسبه له يتحسن. تمام، طيب هعمل له ايه بعد كده؟ سيب في النص ده اشرحها في الاخر. تمام، بعد كده هنعمل له اندوتراكيال انتيوبيشن اور تراكيوستومي وين نسيسري. امتى؟ لو هو الشخص دوت مخنوق قوي وخلاص الايروي مسدود، وانت عارف ان هو السيفير سترايدور دلوقتي في وضع السيفير سترايدور قوي ومش هيستحمل، لا انا اعمل له تراكيال انتيوبيشن، اللي هو هتدخل انبوبه كده من التراكيه عشان يتنفس بها من بره، او تعمل تراكيوستومي اللي هي ايه؟ الفتحه اللي بتبقى ايه؟ قدام في التراكيه كده، وتدخل منها تيوب عشان يتنفس منها. تمام، ده بن ايه؟ ده ايه؟ والنسيسري لما يكون سيفير سترايدور، مش اي حاله طبعا هنعمل لها كده. تمام، طيب بعد كده اللي في النص دي بقى ايه؟ لنا حاجه اسمها نيبولايزد ريسيميك ادرينالين تو ريديوس اللارنجيال اديما. طيب دلوقتي احنا عندنا ايه؟ احنا عندنا اوبستراكشن في الايرويز. هو تاثير الادرينالين كان على الايرويز ايه والتنفس والحاجات دي، هو كان بيعمل ايه؟ هو كان بيشتغل كايه؟ برونكو دايليتورز، وبيوسع ايه بيعمل ايه يعني؟ يعني هيقلل الاوبستراكشن، وهيعمل ايه؟ دايليتيشن الاوبستراكشن. تاني حاجه هيعمل فازو كونستريكشن على البلاد فيسلز بتاعه الميوكوزا، اللي هي اصلا عملت ايه؟ اللي هي سببت الاديمه والهايبريميا، لان ايه؟ البلاد فيسل بتبقى كونجستد ودايليتد. فالادرينالين اللي احنا هنعمله، الادرينالين اللي احنا هنحطه دوت بيبقى ايه؟ موضعي كده، زي سويب كده، زي مسحه كده بالادرينالين. ايه؟ عشان يقلل الاديمه، ويقلل يعني الكونجيشن والدايليتيشن بتاع ايه؟ البلاد فيسلز بتاعه الميوكوزا، الاديمه تقل. تمام، تو ريديوس اللارنجيال اديما، عشان يقلل اللارنجيال اديما. وبرده على فكره يعني هي بتعمل برده بتعمل يعني بتقلل الاوبستراكشن، زي الاوبستراكشن اللي موجود في البرونكاي او في اللارنكس هكذا، لانها ايه؟ تاثيره ايه؟ برونكو دايليتور، او ان هو بيعمل دايليتيشن في الايرويز. تمام، طيب يبقى كده احنا عالجنا ايه؟ احنا كده عالجناه، قالوا الجنرال سيمبتومز اللي عنده، ادانا انتيبيوتكس، قلنا استريح في السرير عشان نحسن يكح اسهل، ادانا سترويدز عشان تقلل الاديمه، زودنا الهيوميديفيكيشن بتاعه الروم اللي قاعد فيها عشان تعمل ليكوفيكيشن للسكريشنز بتاعته، فبالتالي الاوبستراكشن سكريشنز دي تخرج اسهل، وادانا سبورتيف سمباتوميتك ميجر. طب قلنا في الليجال تريتمنت هنديله اكسجين عشان ما يتخنقش، والاكسجين اللي في جسمه يبقى قليل ويحصل له هيبوكسيا وحاجات من ديت. هنديله حاجه اسمها نيبولايز راسيميك ادرينالين عشان يقلل الاديمه، لان هو بيشتغل على الميوكوزا، البلاد فيسلز بتاعه الميوكوزا، فيقلل الكونجيشن اللي فيها ويقلل الدايليتيشن اللي فيها، ويعمل لها فازو كونستريكشن. هنديله انتراكيال انتيوبيشن او تراكيوستومي لما يبقى في مرحله سيفير سترايدر وهو مش قادر ياخد نفسه، فلازم نلحقه عشان ما يموتش مننا. تمام، ده احنا كده اتكلمنا عن ايه؟ على الاكيوت لارنجايتس. طيب تاني حاجه عندنا بقى في الدرس في المحاضره بتاعت النهارده دي حاجه اسمها اكيوت لارنجيو تراكيو برونكايتس. يعني ايه؟ انا دلوقتي الانفكشن بتاعي دوت زي ما احنا قلنا، الانفكشن بتاعي دلوقتي زي يعني هو برضو نفس الكلام. هو كان عنده ايه؟ كومن كولد. الكومن كولد ده ادب بايه؟ براينوفارنجايتس، حصل انفلاميشن بسكندري بكتيريال انفلاميشن، راح لمين؟ راح للبرونكايتس، راح للفارنجايتس، للنيزو فارنجس، فعمل ايه؟ نيزو فارنجايتس، الديسندنج انفكشن نزل لللارنجس. لا ما اكتفاش بقى لحد كده، هو كمل من اللارنجس للتراكيه، من التراكيه راح للبرونكوي، فبقى ايه؟ لارنجيو تراكيه برونكايتس. فين المرحله وصلت لفين؟ فعمل انفلاميشنز في الايروي كلها. تمام، طيب قال لنا الايتولوجي بقى هو كومن ايه؟ كومن ان انفانت، برضه معظم الديزيز بتاعه الايروي كومن ان انفانت. طيب الكوزيتيف اورجانيزم قال لنا زي الاكيوت لارنجايتس ان تشيلدرن، زي برضه بتبدا ايه؟ اكيوت فارنجايتس، وبعدين يحصل ديسندنج انفلاميشن، يعدي بقى على مين؟ على اللارنجس والتراكيه والبرونكوي، ياخدهم كلهم معايا. طيب ايه السيمبتومز اللي بتظهر عندي بقى؟ برضو نفس الكلام، هو ده ايه؟ ده اكيوت انفلاميشن، يبقى جنرال سيمبتومز اللي هتظهر ايه؟ فيفر، هيديك، اندروكسيا ماليز. طيب بعد كده الجنرال اللارنجيال سيمبتومز اللي هتطلع عندي ايه؟ نفس الكلام برضو، هو رابيدلي بروجريسيف بوتنشالي فيتال باي فيزيكال سترايدر،
نفس الاسباب برضو، لان احنا هو كومن ايه ان تشيلدرن، لان في الفارنكس. طيب بيطلع ايه بقى؟ ويت كف. ويت كف ليه بقى؟ احنا هناك في الاكيوت لارنجايتس قلنا دراي كف. ليه؟ لان احنا كنا في اللارنكس ما كانش فيه البرونكيال ميكوزا اللي هي بتعمل ويت كف. هو امتى اللي يحصل ويت كف وكحه كده اللي هو بيقولوا عليها كحه ببلغم؟ لما الانفلاميشن يبقى في البرونكاي والتراكيه بسبب الميكوزا يعني الميكوزا اللي هناك بتبقى سيك قوي، فبتعمل اكسبكتوريشن وتطلع الاكسبكتوريشن ديت. تمام، يبقى ويت كف ويز اكسبكتوريشن اوف لارج اماونتس اوف سيك تانيشوس سيبتوم، يعني اللي بيطلع لارج اماونت من سبيوتم. السبيوتم ده بيبقى سيك وتانيشوس بيبقى يعني كميته كبيره وبيبقى ناشف كده. تمام. وممكن تعمل ايه؟ هوريزونس اوف فويس، واحد زي ما قلنا المحاضره اللي هي جايه، فيبقى ايه؟ اتغير في الصوت، يعني هتغير في الصوت. تمام، يبقى هو ايه؟ رابيدلي بروجريسيف بوتنشالي فيتال باي فيزيك سترايدر، برضه باي فيزيك، لان هو ايه؟ اكيد برضه بيحصل في ايه؟ كومن في ايه؟ في السبجوليتيك ريجون. طيب بيحصل مع ايه؟ ويت كاف. وقلنا ويت كاف ليه؟ لانه وصل لمين؟ وصل للتراكيه والبرونكويه اللي فيهم ايه؟ سيك ميوكوزا، الميوكوزا اللي فيهم سيك، فنتيجه كده يطلع لنا ايه؟ سيك تانيشوس سبيوتم بتاعه بيبقى ناشف. تمام، وبيعمل ايه؟ هوريزونس اوف فويس. طب ايه الساينز بتاعته؟ احنا في اكيوت انفلاميشن، يبقى طبيعي الجنرال ساين هنلاقيها ايه؟ فيفر. تمام. طيب باللارنجيال ساين اللي هلاقيها ده برضو اكيوت انفلاميشن طبيعي، هلاقي في ايه؟ هلاقي هايبريميا، محمر ومورم، هلاقي متكون اديمه في الميوكوزا بتاعه السبجوليتيك ريجون. بقى اديمه في الميوكوزا فين بقى؟ انت ده الانفلاميشن ده عدى على ايه؟ عدى على اللارنكس، عدى على التراكيه، عدى على البرونكوي. يبقى هلاقي الاديمه اللي في الميوكوزا دي موجوده فين؟ في السبجولوتيك ريجن والتراكيه والبرونكوي. والميوكوزا دي اللي كفرد ويز ايه؟ فيسد ميوكو بيريولنت اكسيوديت، يعني نتيجه الانفلاميشن والاكسيوديت اللي طلع يعني هي عمل الانفلاميشن قلنا زي الميوكوزا بتاعه التراكيه والبرونكوي بتبقى سك، فبتعمل ايه؟ فيسد ميوكو بيريولنت اكسيوديت. تمام، تبقى تقيله يعني. طب التريتمنت هعالجها ازاي؟ اكيوت لارنجايتس زي ما احنا اتفقنا هناك بقى، هنعالج السيمبتومز اللي ظهرت، ونعالج ايه؟ اللوكال سيمبتوم، اللوكال انفكشن، اللوكال تريتمنت اللي هي ايه؟ في اللارنكس نفسه. تمام. ده بالنسبه لايه؟ للاكيوت لارنجايتس، الاكيوت لارنجوتراكيه وبرونكايتس. هي نفس الكلام، ما زودناش حاجه جديده غير ان احنا قلنا ايه الفرق. خلي بالنا الفرق ما بينها وبين الاكيوت لارنجايتس، الاكيوت لارنجايتس بس ان التاني فيه دراي كف، اما هنا في الاكيوت لارنجوتراكيه وبرونكايتس فيها ايه؟ ويت كف، وفيها اكسبكتوريشن ولارج اماونت من ايه؟ من تكتونش سبيوتم. نركز في النقطه دي. تمام. بعد كده عندنا اخر حاجه بقى معانا الاكيوت ايبيجلوتايتس، يعني ايه؟ التهاب في اللسان والمزمور. تمام. الايبيجلوتس اللي هو الجزء ده اهو، نطلع الصوره فوق اهي. ادي اهوت الايبيجلوتس قبل الانفلاميشن، وادي الايبيجلوتس بعد الانفلاميشن. تمام. طيب حصل بقى ايه فيها الايبيجلوتايتس ديت؟ اولا هو ايه؟ هو اكيوت انفلاميشن في الايبيجلوتس. تمام. مور كومن ان الشيلدرن ذان ان ادلت، زي ما احنا اتفقنا ان كل الديزيز ديت بتاثر على الشيلدرن اكتر من ادلت. ليه؟ طبيعي لان الريسيستنس بتاعتهم ضعيفه، فبيوصل لمرحله ان الكومن كولد يتطور بقى باكيوت سكندري بكتيريال انفكشن ويتعبوا اكتر. تمام. ان الريسيستنس بتاعهم اقل من الادلت. تمام. اول حاجه الايدج انا مور كومن الشيلدرن ذان ان ادلت. طب الكوتيف اورجانيزم اللي بتعمل لها ايه؟ هيموفيلس انفلونزا تايب بي، هيموفيلس انفلونزا تايب بي، البكتيريال انفكشن هيموفيلس انفلونزا تايب بي. طيب بعد كده عندنا السيمبتومز اللي بتظهر على الشخص دوت ايه؟ ده اكيوت انفلاميشن برضه، يبقى رابيد اونست اوف فيفر وهيديك وانروكسيا وماليز، لان رابيد اونست ديت بيظهر بسرعه. طيب اللارنجيال سيمبتومز اللي هتظهر لي ايه؟ هيبقى برضه رابيدلي اند بوتنشالي فيتال انسبيراتوري سترايدر. احنا ليه قلنا انسبيراتوري هنا؟ ايوه لان ده الابيجلوتس اللي احنا قلنا عليه فوق، اللي هو في الابر اير ويز، بيبدا شايفين من اول ما بيدخل الهواء اصلا بعد ما يطلع من الماوس بيعدي على الابيجلوتس. يبقى طبيعي لما الحته دي اللي فيها اوبستراكشن يبقى الاسترايدور هيحصل استرايدور ايه؟ انسبيراتوري. يبقى الاقي صوت الشقه او الصوت بتاع الاسترايدور ده هيظهر امتى؟ لما يجي ياخد نفس ويدخل لجوه. تمام. طيب بعد كده قلنا عندنا ايه؟ يبقى اول حاجه بيبقى رابيدلي بروجريسيف، بيتطور بسرعه طبعا لانه هن له ريسيستنس بتاعه التشيلدرن، وفي نفس الوقت الشكل بتاع اللارنكس اللي احنا قلنا عليه قبل كده. تمام. وفيتال بوتنشال، وانها ممكن تموت لان ده بكتيريا انفكشن ممكن ينتشر في البلاد، يعمل بكتيريميا سبتسيميا كده ويموت. تمام. طيب بعد كده عندنا رابيدلي بروجريسيف بينفول سوالوينج اودوفوني. ليه بيعمل ليه بيأثر على السوالوينج وممكن يعمل ديسفيجيا او ايدونوفيجيا زي ما بيقول؟ ليه؟ بروح كده. احنا عندنا دلوقتي اللارنكس ده، عندنا دلوقتي هنا في الابيجلوتس ادي اللارنكس ماشي، وادي الابيجلوتس ده سليم. طيب دلوقتي لما حصل له انفلاميشن هيعمل ايه؟ ادي حصل له انفلاميشن اهو، فممكن يضغط ورا على ايه؟ على الهايبوفارنكس. لما يضغط ورا على الهايبوفارنكس ايه؟ هيسد، هيعمل ايه؟ اوبستراكشن فيها، فيجي يبلع مش قادر يبلع، حاسس ان هو مخنوق، الجزء بتاع الاسوفيجاس والهايبوفارنكس مزنوق، مش عارف يبلع، اللي خلى البلع بتاعه السوالينج صعب، فتعمل له ايه؟ ديسفاجيا، صعوبه في البلع، او اللي هي الايه؟ نوع ايه؟ الاودونوفاجيا. تمام. يبقى بينفول سوالوينج، بيبقى بينفول يعني تمام، بيبقى بيوجع وصعب، بينفول سوالوينج وبيوجع نتيجه ايه؟
inflammation with the patient is unable to swallowing even his own saliva. بالرغم من السلايفا الموجوده، فالسلايفا كتير متجمعه في البق والاكل متجمع في البق، هو مش قادر يبلعه، فبتعمل ايه درولينج اوف سلايفا اوف هيد ماوس، السلايفا بتاعته بتنزل حوالين بقه كده، بيريل يعني من الاخر. فنتيجه بقى ان هو مش عارف يبلع وعنده بينفول سوالوينج، كل ما بيجي يبلع بيحس بالم شديد، وعنده اوبستراكشن مش قادر يبلع اصلا، والسلايفا بتاعته والحاجات دي سميناها حاجه اسمها ايه هوت بوتيتو مافد فويس. يعني ايه ده؟ يعني هو صوت البطاطا الحاره؟ لا، البطاطس الحاره السخنه يعني؟ اكيد لا، اكيد مش معناه كده. هو ازاي بقى؟ يعني ده تشبيه بانه هو لما يبقى عنده المشكله ديت اللي هي الاودونوفيجيا، او ان هو عنده مشكله او بينفول سوالوينج نتيجه الاكيوت اوبيجلوتايتس، بتبقى كانه في بقه بطاطس سخنه، لقمه بطاطس سخنه مش عارف يتكلم منها كده، او اكل في بقه كده. انت عارف لما حد بيبقى في بقه اكل اصلا ما بيعرفش يتكلم، فلو يعمل اكل سخن مش عارف يتكلم وبيبقى بيوجع وبيلسع كده، فسموها ايه هوت بوتيتو مافد بويس، كانه الشخص دوت بلع بطاطس سخنه كده وبيتكلم ايه ومش عارف يتكلم، هو فلما بيتكلم بتبقى الصوت طالع ايه مخنوق. تمام. طب ايه الساينز اللي بتطلع عندي في الشخص ده؟ ده اكيوت انفلاميشن، يبقى الاربعه اللي احنا متفقين عليها. الفيفر، بس انا هاي فيفر بس. التشايلد بريفيرز تو سيت اب rather than lie down، يعني التشايلد بيبقى حابب ان هو يقعد عن ان هو ايه ينام على ظهره. ليه؟ لان هو طبعا خلينا نتخيلها كده دلوقتي، احنا بنقول ان هو الابيجلوتس كل ما بيرجع لورا ويعمل اوبستراكشن، يبقى هو كل ما هيرقد على ظهره لورا كده هيحس بايه؟ هيحس ان هو كاتم نفسه لان هو سد الاير ويز اكتر. تمام. يبقى لما يقعد هيحس ان هو طالع لقدام، ويحس ان هو ايه بعيد عن الاير ويز شويه، هيبقى ايه هيبقى حاسس ان هو احسن. مش هو احسن ولا حاجه، ولكن هو ده الوضع اللي بيحسسه انه احسن، ان هو كل ما بينام على ظهره بيرجع الابيجلوتس اللي هو مورم ومحمر وكبر عن حجمه الطبيعي لورا، فبيعمل اوبستراكشن زياده. تمام. فبيبقى مش مرتاح، فبيميل ان هو ايه يتسيت اب يقعد احسن من هو ايه لاي داون من هو ينام على ظهره. تمام. طيب بعد كده عندنا اللارنجيال ساين اللي بتظهر في اللارنكس بقى. عندنا طبعا ده زي ما احنا قلنا في كل الاكيوت انفلاميشن بيبقى عنده هايبريميا واديما للابيجلوتايتس. طب التريتمنت عالجه ازاي؟ برده زي الاكيوت رانجيتس ان تشيلدرن، هنعالج السيمبتومز اللي طلعت في الجنرال سيمبتومز، ونعالج المشكله اللي في اللارنكس هنديله انتيبيوتكس وهكذا. طيب وهنا برده يعني هنا في جزء التريتمنت قال هنا سيميلر تو اكيوت رانجيتس، وبعدين جه قال تريتمنت تاني، فهو ممكن يكون يعني هي نفس البروسيدور اللي هناخدها وهنزود عليها الحاجات ديت او حاجه يعني، لان هما متكررين مرتين فناخد بالنا من الموضوع ده. تمام. طيب الانفستيجيشن هنعمله ايه؟ هنعمله سيت سكان. ليه؟ عشان هو دلوقتي دي كتله مورمه، فانا عايزه اشوف بقى الاكستنت بتاعها قد ايه، هي بعدها قد ايه، حجمها قد ايه. طب هو الاوبستراكشن دوت قد ايه؟ الاوبستراكشن ده مثلا كبير قوي، فانا لا انا محتاجه دلوقتي اعمل تراكيوستومي واعمل تراكيوستومي مثلا، او انتيوبيشن تراكيال انتيوبيشن عشان المريض دوت يعرف يتنفس، ولا هعمل ايه؟ يبقى انا لازم اعمل ايه سيت سكان عشان اشوف الاكستنت بتاع الانجري وصل لفين، والاوبستراكشن بتاعي ده وصل لفين. تمام. طيب بعد كده التريتمنت تاني زي ما انا قلت اهوت، هو قال هنا فوق ان هو سيميلر اكيوت رانجيتس، وترجع على تريتمنت تاني. ممكن يكون قصده ان احنا نزود التريتمنتس ديت يعني عليها. اول حاجه سترويدز طبعا عشان تزود الاديمه، وديت قلناها قبل كده. انتي بايوتكس برضه تو افويد السكندري بكتيريال انفكشن، دي قلناها قبل كده برضه نفس الكلام. طيب اللوكال تريتمنت هنديله انتراكيال انتيوبيشن او تراكيوستومي ونسيسري لما يكون زي ما احنا اتفقنا، قلنا ان لما يكون عنده الاوبستراكشن عالي قوي فمحتاج يتعمل له ايه تراكيوستومي عشان يعرف يتنفس ما يموتش مننا. تمام. مايكرو انجيوسكوبيك ايفاكيويشن للارج بريسيستنت هيماتوما، لان ممكن يتجمع هيماتوما نتيجه الانفلاميشن اللي حصل دوت، فانا لازم اعمل لها ايفاكيويشن للهيماتوما للارج بريسيستنت هيماتوما، لانها مش هتمشي لوحدها، لازم يحصل لها ايفاكيويشن. تمام. طيب لارنجيو فيشر تو اوبن ريدكشن اوف ذا فراكشرد كارتريجز، يعني هعمل لارنجيو فيشر كده اللي هو يعني هو ده اللارنكس اهو، اللارنكس من قدام كده هعمل فيشر وادخل جوه، عشان مثلا لو في فراكشرد كارتريجز موجوده جوه، في كارتريج جوه نتيجه يعني الابيجلوتس دوت ما هو ضاغط عليها ممكن تتكسر او كده، فيعمل ايه نصلح الفراكشر اللي حصل جوه ده، ريدكشن نعمل ريدكشن للكارتريج اللي حصل لها فراكشر. تمام. لانجيو فيشر. طيب ده بالنسبه لايه للابيجلوتس. قلنا الابيجلوتس بيحصل نتيجه الهيموفيلس انفلونزا تايب بي. تمام. قلنا الجنرال سيمبتومز بتاعته يعني هو نفس الكلام برده بتاع الاكيوت لارنجيتس، مش حاجه جديده. قلنا الحاجه المميزه اللي فيه هنا ان في السوالوينج رابيد بروجريسيف بينفول سوالوينج، دي اكتر حاجه مميزه فيه يعني، وبيبقى عنده ادونوفيجيا، يعني بيبقى عنده بينفول ديورنج السوالوينج. تمام. ومش قادر يبلع، والسلايفا بتاعته كتير لدرجه انها بتحصل لها درولينج اوف سلايفا فروم هيز ماوث، بتقع من السلايفا بتقع من الماوس بتاعه. تمام. وقلنا شبهنا الحاله دي بيبقى كانه هوت بوتيتو مافلد فويس، صوته كده كانه حد بياكل حاجه سخنه وهو بيتكلم، او بقه فيه اكل ومكتوم، هيجي يتكلم تلاقيه كده تلاقي صوته مكتوم، انت مش فاهم هو بيقول ايه، فسميناها هوت بوتيتو فويس. تمام.
طيب قلنا جنرال ساين هاي فيفرز وهكذا نفس الكلام. وقلنا في تريتمنت وركزنا يعني لحد ما نشوف موضوع التريتمنت اللي متكرره ديت. تمام. قلنا الحاجه المميزه هنا ان احنا ممكن هنعمل له مايكرو لارنجيوسكوبي ايفاكيويشن. احنا لو كان عنده بريسيستنت هيماتوما هنعمل لها ايفاكيويشن، ونعمل لارنجيو فيشر لو كان في فراكشر كارتريج عشان نعمل لها ايه ريدكشن. تمام. ده بالنسبه للاكيوت انفلاميشنز اللي ممكن تعمل ايه سترايدر. عندنا بقى نوع واحد بس من الكرونيك انفلاميشن اللي هو اللارنجيو سكيدروما. انا سمعنا السكيدروما دي قبل كده، ايوه خدناها فين؟ في الراينو سكيدروما اللي كانت موجوده في النوز، وكنا بنقول عليها ايه كرونيك سبيسيفيك انفلاميشن او سبيسيفيك كرونيك انفلاميشن. تمام. هو نفس الكلام برضو، لا ده بالعكس كمان، ده هي اصلا سكندري للراينوسكادروما، يعني هي زي الراينوسكادروما بالظبط، وسكندري كمان للراينوسكادروما. يعني الراينوسكادروما الاول بتحصل الاول، وبعدين يبقى السندنج انفكشن ينزل لمين؟ لللارنجس. تمام. طيب حصل ايه بقى فيه ده؟ اول حاجه قال لنا هو الكومنست لارنجيال جرانيولوما ان ايجيبت، زي اللي احنا قلناه بالظبط فين؟ في الراينوسكادروما. تمام. طيب الايثولوجي بتاعته قال لنا موست كومن سكندري تو الراينوسكادروما، بيحصل سكندري لايه؟ للراينوسكادروما. طيب الباثولوجي بتاعته قالنا ايه؟ سكليروميتس جرانيوليشنز ان سبجلوتيك ريجن. حصل طبعا ده كورونيك انفلاميشن بيعمل جرانيوليشن تيشو، فعمل ايه؟ سكليروميتس جرانيوليشنز موجوده فين؟ في السبجلوتيك ريجن. طب السبجلوتيك ريجن دوت هيعمل ايه؟ هيعمل بايفيزيك ايه؟ سترايدر. تمام. قال لنا هنا في السيمبتومز هي ايه؟ بايفيزيك سترايدر. ذا مين سيمبتومز، يبقى ايه المين سيمبتومز اللي هتحصل؟ بايفيزيك سترايدر. بالنسبه ايه لللانجيوسكادروما يعني هيجي بيشتكي بايه؟ انه مش قادر ياخد نفسه، ومعه بياخد نفسه بيعمل صوت بيشهق كده مع النفس ايه طالع داخل، لانه ايه؟ بايفيزيك. طب تاني حاجه كف ويز اكسبكتوريشن اوف جرينتش كراستس. ايوه فاكرين هناك في الرانوسكادروما احنا قلنا دي زي الرانوسكادروما، هي بتعدي زيها بالظبط، انها في الاول كان بيحصل المرحله بتاعه الانفكشن، وبعد كده يحصل له اتروفيك، ما كنا هناك بنقول بقى اتروفيك راينايتس، وبعد كده يجي له ايه؟ يحصل له نديولز وهكذا. تمام. هنا برده نفس الكلام، تكون الكراستس. طب الكراستس دي هتبقى فين؟ هتبقى في الترقيه عند منطقه ايه؟ السبجلوتيك ريجون كده. تمام. فيجي يكح، مع الكحه دي يطلع اكسبكتوريشن اوف جرينتش كراستس. تمام. الكحه دي الاكسبكتوريشن دي شكلها ايه؟ جرينتش كراست. تمام. طيب هورزنس اوف فويس مي بي بريزنت. هورزنس اوف فويس اللي هو صوته صغير يعني. طيب الساينز بقى هلاقي ايه؟ انا لما اجي اشوف بالرينجوسكوب هلاقي ايه؟ هلاقي كفرد باي جرينتش كراست اللي اتكونت نتيجه ايه؟ السكلروما. تمام. هلاقي فيه ايه؟ جرينتش كراست في السبجلوتيك ريجون. تمام. زي ما احنا قلنا تكون في السبجلوتيك ريجون، فتيجي بالكف وهو بيكح تلاقي طالع منه ايه؟ اكسبكتوريشن عباره عن ايه؟ جرينتش كراستس. تمام. طيب يبقى دي الساين اللي عنده اللي بتبقى مميزه في ايه؟ في الراينوسكادروما. اما اشوف الجرينتش كراست خلاص ده راينوسكادروما. تمام. طيب بعد كده الكومبليكيشنز اللي بتحصل عنده ايه؟ هو ده ايه؟ ده كرونيك انفلاميشن بيكون جرانيشن تيشو، وبعد كده يحصل له ايه؟ هيلينج باي فايبروزس. هو الفايبروزس دي ايه؟ كتله زياده اتكونت مش تبع الاورجان اللي موجوده فيها، مش تبع السبجلوتيك ريجون، فتعمل ايه؟ هي اتكونت وضيقت الدنيا، فتعمل ايه؟ استينوزس، تعمل لارنجيال استينوزس، واللارنجيال استينوزس دوت يعمل ايه؟ الاسترايدر. تمام. يبقى الاسترايدر بيحصل نتيجه ايه؟ اللارنجيال استينوزس. تمام. نتيجه ايه؟ الهيلينج باي فايبروس تيشو. يبقى بدي الكومبليكيشنز بتاعت مين؟ الرينوسكليروما. طيب التريتمنت عالجها ازاي؟ هنعالج الرينوسكليروما ازاي؟ زي الراينوسكليروما. واحنا كنا بنعالج الراينوسكليروما ازاي؟ كنا بنديها انتبيوتكس زي مين؟ كنا قلنا الريفامبيسين والكولينين والثيرد جنريشن من الكيفالوسبورينز. تمام. الثلاثه دول. تمام. ده العلاج، مش علاج الكراستس. احنا هناك كان في علاج للكراستس، لا احنا بنتكلم على ميديكال تريتمنت للديزيز نفسه اللي هو ايه؟ الانتيبيوتكس. تمام. طب السيرجيكال تريتمنت هعالجه سيرجيكال ازاي؟ عالجه امتى؟ اول حاجه هو طبعا لو الاسترايدر دوت زاد، ان انا جالي في مرحله مثلا الكومبليكيشنز ان حصل له فايبروز، خلاص بقى في فايبروس تيشو وحصل لارنجيال ستينوزس، انا لازم اعمل ايه؟ لازم اعمل له تراكيوستومي عشان يعرف يتنفس ما يموتش مني. يبقى تراكيوستومي وين ايه؟ نيسيسري. دايما بنقولها فين؟ في السيفير سترايدر. طيب تريتمنت للارنجيال ستينوزس، هل الارنجيال ستينوزس دوت انا هعمل له تراكيوستومي واسيبها كده؟ لا، لازم اعالج الارنجيال ستينوزس دي عن طريق ايه؟ مايكرو لارنجيال سيرجري، ليزر سيرجري، او لارنجيوبلاستي. ان انا ايه؟ اما افتح واشيل افتح من بره من اللارنكس كده واشيل الفايبرس تيشو اللي اتكون دوت، واشيل الميكوزا الفايبرس تيشو الزياده يعني اللي اتكون ده عندي دوت، يا اما اعمله بالليزر. وطبعا الافضل هيبقى ايه؟ الليزر. اكيد الاوبريشنز مش افضل حاجه. تمام. كده الموضوع بتاع الانفلاميشن خلص. ان شاء الله يكون سهل وبسيط، وبالتوفيق.